سيد طيب أم رسول هادي شافي كافي وصل مفتاح الجنة المصطفى صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين البشير النذير السراج المنير خاتم الأنبياء أشرف العالمين صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين ونبينا صادق وأمين أحمد محمد ياسين حاشر عاقب طه متين نبي الرحمة المصطفى صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين الحبيب الحليم رحمة للعالمين نبي المرحمة شافع المذنبين صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين طاهر ماحي صفي الله نبي التوبة نجي الله عروة وثق حبيب الله علم الهدى المصطفى صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين حامد مهدي داعي بشير فاتح منذر سراج منير ولي عفو وحفي نذير روح القدس حبيبي صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين عز العرب غوث كريم رفيع الرتب رؤوف رحيم قائد الغر